جتي لي بعض الأسئلة أنه ممكن تعلمينا طريقة نزيل بها الشعر نهائيا من الجسم، وشفت هاي الطريقة، وهاي الطريقة جدا جدا حلوة. استعملت ملعقة من الطحين الأبيض وملعقة من الكوكا كولا ومزجت المواد كلها كل زين أول شيء. بعدين راح أضيف لها ملعقة أكل أيضا ليمون، وراح تخلطهم أيضا كل زين، وبعدين ملعقة من أي معجون أسنان أنتم موجود عندكم، ويفضل يكون أبيض، إلى نحصل على هذا القوام الكريمي اللي يكون قدامكم. بعدين ملعقة من الخل الأبيض، تمزجوها بهاي الطريقة، وبعدين تحطوها على المنطقة اللي تريدون تزيلون الشعر منها، تكون ناشفة هالمنطقة ما بيها مي نهائيا، لمدة 5 دقائق تتركوها. بعدين تستعملون أي عندكم اسفنجة تكون قوية، أو تكون هاي الاسفنجة اللي تستعمل إزالة الشعر موجودة بكل الصيدليات، ممكن تستعملوها. هاي الطريقة حسب ما قال بالفيديو مالتها، إذا تستعملوها مرة إلى مرتين بالأسبوع تقلل عندكم نسبة إنه الشعر.